علينا هذا في رمضان هكذا، وحتى جينا contre حوايج كاش ما كاش، خلاص والو. Gravier واحد الداخل ciment ما كش فيه. علاه دابا mon frère؟ علاه هذا؟ شوف شوف. Les ciment محرش. الخدمة هذه، شوف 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 شوف، gravier ملبس غير من فوق برك، معمر بال gravier. يبدا اللي كذا هدرها لي ما عندوش، ما يكذبش المواطن. شوف شوف شوف، هذا يسكي bâtiment من الفوق. هذا غدوه واش راه؟ كيفاش نقولوا؟ حرام علينا يا جماعة نغشوا في بعض الحوايج، والغش كاع ممنوع، mais نغشوا قتل الناس. هذه غشه تاع قتلها هذه. شوف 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 شوف، تراب. شوف شوف، هذا béton سكي فيه الناس كم راه هكذا. شوف شوف شوف، هذا كان ال ciment، ال ciment فارغ. واش تقول عليه هذا؟ ال ciment زي كيفاه 2020.